خرج وسير préparer ليه في الحريه، ياك هو سميتو باك حر. زعما سي المدير، انا مشدود، نبقى تنشد الباك، نشدو ونخرجوا. ها ولدي، دابا سير خرج. ها ولدي، دابا سير خرج عليا من البيرو. سير وليدي دير الاجراءات باش تخرج. من الحفره. تحجب الحفره. لا، زعما الحفره، زعما الحفرة اللي حنا مليوحين. يلا الله يعاونك السي المدير، مدير لك. ولكن انا ما قلت شي حاجه. ايه السي المدير. اش كاين تاني؟ دابا تعرف المدير، دابا كيما خرجتوني على حسن سلوكي، وانا سلوكي ما نبغيش نخرج عليه. داكشي علاش ما نقدرش نشوف المنكر ونبقى ساكت. اشنو عندك؟ انا ما كنبغيش نهضر في الناس خاطر. غير قول، غير قول. لا، ما فياش هاد القاعده، واخا كان يجروا لي لساني، ولكن هذا زعما الدراري اللي معايا في الشنيبره راه كيحفروا، ناويين يهربوا. هم اللي باغيين يهربوا، علاش ما جيتيش قلتها للاداره؟ وزعما انا قلت نتسناهم تيهربوا عاد باش نجي نقولها لكم. هم اللي غادي يهربوا، علاش غتقولها لينا؟ اما زعما تبعوهم تشدوهم حيت هربوا. برافو، برافو عليك وليدي. الله يحفظك. وسير وليدي دابا دير عقلك وما تخليناش نشدوك بحال المرة اللي فاتت. نعم. السلام عليكم. خاصكم تعرفوا بلي كان صعيب عليا باش نتخذ هذا القرار، ولكن خاصكم تعرفوا بلي l'usine راه غادي يسد من هنا واحد 30. الله يخليكم، الله يخليكم. بغيت نشكركم انا والعائلة ديالي، نتوما كاملين، على المجهود ديالكم ولا اي حاجة درتوها على قبل هاد l'usine، وغادي نعوضوكم نتوما كاملين ماديا على هذا القرار بيد ما لقيتو شي خديمه. السكر صافي، سكتنا، انت اللي منوض هادشي. مدام رجاء، الله يرحم لك الوالدين، راه خاصك تعرفي بلي هاد ال village كامل راه كاين غير هاد l'usine هذا اللي خدامين فيه. فين غنلقاو هاد الخدمه؟ وانت عارفه راه حنا كاملين راه مسؤولين على عائلات، تابعنا الكرا، الماء، الضوء. وحشومه هادشي، وهضروا على بطلع على روسكم اصاحبي.